السلام عليكم خاوتي، رانا عاودنا ولينا. اللي يحب يدير لنا like يدير لنا، واللي يحب قال لك او يجي الاصداء. قال لك normalement استقال بالماضي، باينه يستقال، ما ماشي درك، غدوه بالك كي يلحق الجزائر يستقيل، parce que خلاص ما عندوش واش نسناو Coupe du monde 2000. ما شكيتش، ما كاش. نتايا ما راك برهنت باللي ما درتش تغيير في التكتيك تاعك، ما درت والو. 2019 ريحت وخشنت راسك، يعني ما درت حتى التغيير. جاو اللاعبين oui، mais ما عرفتش كيش تسير، ما عرفتش كيش دير la tactique صراحة. يعني يقول لك يستقل، باين يستقل بالماضي، ماشي كي يكمل لا، parce que لا ما استقالش ولا يكمل، يعني c'est كيما يقول هذا ضرب من الجنون صراحة. إيه لازم نبدلو كيما les joueurs يبدلو ديما، لازم l'entraîneur تاني كنبدلو.